شاء الله تكونوا بخير مهنيين. فيديو جديد وخبر جديد. روفيا العنابية وبعد الصدمة اللي تلقتها بعد طلاقها جاها انهيار عصبي وراهي المخلوقة ما راهيش مليحة. شاهدوا الفيديو. اللي يحب ولا اللي تحب تخرج من حياتي في الصباح تدي معاها ثلاثة عباد، راني دايرة solde، غير اخرجوا بركة فرغوا عليا الدنيا، نقعد فيها وحدي. اخرجوا برك غير 2025 كلشي جديد، d'accord. واللي تحب تخرج في الليل من حياتي ولا اللي يحب يخرج في الليل من حياتي يدي معاه ستة عباد، ثلاثة من عندي وثلاثة من عندكم. روحوا الله يربح، غير فرغوا عليا برك الناس اللي في حياتي. كرهت كرهت اختي من غير ال profitage، غير لا استطيع، لا اريد، لا اقدر، c'est bon. انا ما بزقتش تقلبوني نبزق، نولي نبزق، نولي نضرب هذاك الصاروخ اللي يقولوا له، نولي نشرب الصاروخ. انا 17 سنة في فرنسا jamais تشربت المخدرات، نولي ندوس المخدرات معاكم، نولي نسكر، نولي نديرهم كل. اخرجوا اخرجوا، البيبان محلولة، حليت لكم البيبان، حليت لكم الطواقي، اخرجوا فرقوا عليا الدنيا، الدنيا معمره، داري plein. اخرجوا. يحب يخرج من حياتي صباح يدي معاه ثلاثة عباد، يحب يخرج من حياتي في الليل يدي معاه ستة عباد. وانا ما عنديش ناس ياسر في حياتي، ولكن اخرجوا. désabonn يت من الناس الكل في السناب شات، ديروا لي abonner في سناب شات، راه le lien تاعو في la bio. Désabonn يت ملي ما abonn يتهم الكل، صاي لي désabonn يت معاكم تجيو تقول لي عليه كيفاه. اخطيوني يا اختي، انا ما خصنيش les connaissances، عندي quatre ولا cinq amis تاعي يكفيوني، فيها بركة، نصهم رجال، ما عندي ما ندير بكم. اخطيوني اخطيوني، يعرفوا غير واش همك، واش همك، ما تعرفوش واش باباك واش ها امك. المهم غدوه صباح نحط لكم surprise شابه، نحطها لكم هنا في تيك توك ولا في الانستغرام، نحطها لكم story في الانستغرام، حضروا لي abonner في الانستغرام. Surprise خطيرة، اللي يحبوني يكون راح يفرحوا لي.